ماما وش حطيبي اليوم؟ اليوم نطيبو كيش بالسلق. تحبي السلق؟ اه. خلاص تبعي معايا وتشوفيني وش راح ندير في الكوزينة. أمم. نديرو كيش بالسلق سلق. اليوم. سلام خياتي، اليوم في قناة الشيف في مطبخي جبت لكم وصفة يعني رمضان إن شاء الله اقتصادية وفي متناول الجميع، وراح إن شاء الله تعتمدوا عليها في رمضان. أول حاجة راح نجيب السلق. كما تعرفوا السلق لازم يتشلل مليح، فيه هو يعني ينوض في التراب، لازم نشلوه مليح 2 خطرات ولا 3. أنا راح نشلل السلق تاعي مليح ونعاود نولي معاكم. بعد ما شللت السلق وخليته يقطر مليح، نجو نقطعوا السلق تاعنا. يعني كما تعرفوا انا هذوك القصب يعني تاع السلق ما نديرهمش، نحيهم، نقطع غير السلق كما راهو يبان هنايا. يعني نقطعه مليح، من بعد نديرو في المقله ونديرلو شويه ملح، نديرو عادي ما نفوروش باش نخلو الفيتامينات تاع السلق، ونديرو له 3 سنينات توم. نسكرفجو التوم هكا نديرو 3 سنينات. من بعد نديرو التوابل، راح نديرلو فلفل اسود ونديرلو القزبر. يعني هو بطبيعه الحال السلق وحده بنين، ونديرلو شويه شويه عكري. نخلط مليح ونديرلو الملح بيان سور وشويه زيت، ونخلوه على نار هاديه، نغطيوه ونخلوه حتى يدبل، ما نديرولو ني الماء ني والو. وحده راح يطلق الماء تاعو، كي ينشف الماء ديالو يعني راهو جاهز باش نطيبو به. من جهه اخرى نروحو نوجدو لاباط تاعنا. هاد لاباط يعني ماهيش راح تجيب البيض، قلت لكم اقتصاديه. هنا درت 125 غرام تاع زبده، يعني مالقاغين عادي اللي موالفين نعتمدوا عليها، وقرصه ملح. وراح ندير هنايا 500 غرام فارينه. في 500 غرام فارينه ندير 125 غرام مالقاغين. نخلط مليح، نصاب ليها بيدي مليح حتى تدخل هذيك المالقارين مع الزبده. هاي ليك بعد ما دخلت مليح الزبده مع هذيك الفارينه، نروحو نجيبو نص كاس ماء. دوك نشوفو يعني على حساب الفارينه نبداو نديرو في الماء. هنا ما نكتروش الماء باش ما تجيناش يعني العجينه يابسه، يعني تقعد لنا طريه بهذيك الزبده. هذا ما كان نخلوها ترتاح مدة، يعني ماذا بكم خدمة تخلوها ترتاح مليح. راح تجي مليحة هاد العجينة. غطيها بكيس بلاستيكي ونحطها على جانب باش ترتاح هاد العجينة. هاي لك العجينة. بعد ما ارتاحت لي العجينه هنايا شوفوا كش ولات، يعني دوكا يعني نقدروا نخدموا بها. نجيب بابي كويسون ونجيب المول راح ندير فيه. يعني هاوليك هذا مولا كيش راح ندير فيه. كنت درته لكم يعني من شريته، دوك نخلي لكم رابط الفيديو في تاع جولة في محل في جولي فيو. يعني راح اللي ما شافش هذا الفيديو يدخل في صندوق الوصف، نخلي لكم الرابط باش تشوفوا الجولة. يعني تلقاو كامل ليمون، تلقاو كلش في هذاك المحل في جوليف. هنا نحل العجينه عادي، شوفوا كشي تتحل معايا يعني عادي. وش نقول لكم، هاد العجينه راح تجيكم بسه وطريه. قلت لكم بك ما تكتروش الماء باش تجيكم مليحه. كما كنت تشوفوا نقلب على هذا المول. هذا المول ما نديروا له ني زيت ني والو، وحده راح ساهل. ساهل باش نحوه كي يطيب، وطيابو يجي كامل كيف كيف. يعني هاد المول تاع لافونت شويه ماشي، انا شريته 70,000 يعني. بالنسبه للبري 70,000، مي راح يجيكم ساهل في الطياب. هذه هي نحو كامل هذاك لاباط هكذايا. نسقمو كامل هكا من الجوانب. من بعد نروحو نجيبو فرشيطه ونتقبو كامل هذيك العجينه بالفرشيطه، نتقبوها كامل هكذا. نجيبو السلق تاعنا كان برد، يعني عادي ديروه سخون ولا بارد هكذا، نديرو غير هكايا.
نديرو كامل، نفرشو كامل على هذيك العجينه. انا هاد الكيش راح نديرها بالسلق والطون، يعني عادي تقدروا ديروها غير بالسلق ولا حتى باللحم، يعني كيما تحبوا نتوما. جبت هنايا فرماج، هادوما مثلثات بورسيون، نستف هكا. مام اذا كان عندكم فرماج اي نوع من الفرماج تقدروا ديروه، يعني اختياري. جبت هنا الطون اطومات، يعني بالطوماطيش، خير من تاع الزيت. الزيت يعني يقهم شويه، كنت سيتها بتاع الزيت جاهم شويه يقهم. تاع الطوماطيش احسن، ويجي تاع طوماطيش يجي بنين خير. نستفو كامل هكا من كل ناحيه. من بعد نسحقوا لا كريم ليكيد، يعني القشده، بصح القشده المائيه ماشي هذيك اليابسه. نجو نديروها كامل من الفوق، هاي ليك، نجو نديروها كامل من الفوق. بهاد الطريقه. هذيك القشده كي طيب راح تنشف مع السلق وكاع، وراح يجينا طري من الداخل، والبنه يعني ما نحكي لكمش بنين بزاف. يعني تستاهل هاد التجربه، تستاهل الوصفه هذه التجربه ان شاء الله. وراح تعوضوها تعوضوها بالبوراك، ولا تعوضوها يعني، ولا تزيدوها زياده يعني في رمضان ان شاء الله. وإلا عجبتكم الوصفه ما عليكم غير دعموني بالجام وابوني للقناه باش يلحقكم كل جديد ان شاء الله. نكمل معكم الوصفه. كنت شعلت الفوغ 200 درجه، نحطها في الوسط ونشعلها غير طيب. هي هنا ما شعلت لهاش من الفوق، وحدها طابت لي وحمارت لي. هاي ليك لاكيش تاعي، يعني بعد ما حطيتها في الطبسي تجي قلت لكم بزاف. هاي ما شعلت لهاش من الفوق، حمار وحد، وهذاك الكريمه سائله حمارت وحدها. وكي نجو نقطعوها يعني عادي، نقطعوها عادي. هاي ليك ما فيها حتى يعني بسهوله هكذايا. انا نقطعها مثلثات، اللي يحب يقطعها مربعات، كل واحد كيفاش يحب. هذه هي وصفتنا تاع اليوم. نخليكم خياتي في وصفات أخرى إن شاء الله. ما تنسوش الدعم للقناة الجديدة إن شاء الله تكون عجبتكم، وتخلوا لي كومنتير إن شاء الله. برك باش نقول لكم هذه الكمية يعني تاع 125 غرام زبدة دارت لي زوج ليكيش تنين. هذيك هاي لك هنا هدية مازال ما قطعتهاش، والاخرى كنت قطعتها وكما كنتوا تشوفوا هنايا. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم ان شاء الله.